أنا اسمي فادي بيطار، ساكن بالشعار. صورت من مدة 15 يوم 20 يوم على فرن خبز في مناطق الحر. طالعوني على وسائل إعلام روسية إنه أنا مسلم حالي عند النظام، إنه الأهالي طلعت من حلب وسلمت حالها للنظام، وهذا الشيء كله كذب بكذب. أنا ما زال موجود بين الحر وموجود بالشعار ومناطق الشعار، وبضل وما بطلع حتى ما بيضل أي إنسان هون، وهذا الشيء ما بنتراجع عنه. وقت اللي عم بيقول على حضن الوطن خلي يترك هو هالوطن في حاله، ونحن موجودين وهذا الوطن إلنا، ما هو إله وما هو لروسيا ولا هو لإيران. أنا ما طلعت على مناطق النظام نهائي من بداية الثورة، أنا موجود هون ولا طلعت على أي مكان، لا على تركيا ولا على النظام ولا على أي منطقة، وموجود بالشعار من بدايات الثورة. بيقولوا انفتحت معابر وبيقولوا إنه طلعت عالم، لا راح اجى ولا ما في أي إنسان طلع من هون، ولا في أي معبر انفتح. وأكبر دليل هو أنا، وصوروني على الفرن وقالوا إنه هدول وإنه المدنية طلعوا وعبروا إنه عند النظام، وأنا موجود هلا بالشعار، وأي إنسان وأي شخص بيحب يشوفني أنا موجود بالشعار. بوجه لروسيا وقنوات الإعلان الروسية إنه لا يكذبوا ولا إنه يفرمتوا ولا إنه يساووا أي صور. هدول صور يعني كانت الشباب الإعلانيين هون عم بيصوروا إنه مناطق الفرن إنه موجود خبز وموجود أي كل شيء، يعني موجود وما ناقصنا شيء. فانسحبينا من هالشباب، من قنواتهم، من وين ما بعرف، بس ليش عم بيعملوا هيك عمل وإيش علاهم في سوريا؟ هن بروسيا، خلي يروحوا يصوروا عندهم في روسيا إيش عم بصير من جرائم ومن قصص نحن ما بنعرفها، فلا يتدخلوا في سوريا وما لهم علاقة في سوريا.